عايز يلا بس مشاكل ايوه بقى ايوه بقى ايوه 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 بقى احنا الاول يعني دي لحظه ممكن توقف فيها تصوير خلاص لا لا احنا الاول يا جماعه واثبتوا ان ان شاء الله احنا الاول ان شاء الله احنا الاول يا ابني دلوقتي الاول خلاص الدراسات اثبتت ان الدنيا لسه الاول ايه في يعني اللي كانوا طالعين بيه خد الثاني اللي هو بيننا وبينهم فاهم كان نفس الشغل يا عم تفاهلوا ان شاء الله تفاهلوا اسكندريه ان شاء الله لسه بدري يا جدعان لسه بدري يا رب كده قول يا رب اسكندريه لا لا